بدي اياك دائما لما تيجي تعمل تعديل للفيديو تبعك تستعمل هدول الفور كاتيجوريز من الساوند افكتس لانه بيعتبروا كتير قويين وراح يخلوا الفيديو تبعكم احلى بكتير. الكاتيجوري الاول هن الوش، وهدول الساوند افكتس بيعطوك ساوند افكتس كتير حلوين على اساس انك انت تقدر تنتقل من مكان لمكان او يعطيك احساس الفاست ترانزيشن. الكاتيجوري الثاني هو الهيد ساوند افكتس، دائما بنستعمله لما يكون في شيء قوي او بدنا نخلي المشاهد يحس بالتاثير القوه اللي بالفيديو. الكاتيجوري الثالث وهو شغله اسمها رايزرز. الرايزرز هن دائما بزيد التوتر عند المشاهد، فبتحسس انه الساوند عم بيعلى بعدين فجأة بيختفي، فهون بيزيد التوتر عند المشاهد. الكاتيجوري الرابع وهن الدرونز بيعطيك احساس كتير ميستيريوس او من الغموض، بتسمع هيك اصوات كانه من فيلم او شيء كتير غامض انت بدك تعرف شو هو. فهدول ساوند افكتس بيعتبروا كتير شغلات حلوين انت لازم تستعملهم عندك بالفيديو.